Salam, ça va? J'espère que vous allez bien. Les chevaux bien sur la vidéo, les mains chevaux. Allah ghalib. Voilà, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous allez bien. تكونوا بخير. السخانه ما تكونش غمتكم. السخانه دايره حاله مام هنا يفي سوبر شو، ماشي غير في الجزائر. السنه جات السخانه عظيمه، وسكي باغي الشتا راح يجي بارد بزاف. ليسونسيال هذا وين دخلت، كنت برا، رحت درت شويه لي بوتيك، وبغيت نقول لكم اللي تبغوا لا مود. انا حوايج بلا ما يبانوا هكا على الخيط، انا ماشي نقطع هكا يا عباد الله. اي باسكو عندي حوايج بي شاطه بوغ سا مباناني منقطع على الشعره. المهم رحت درت لي بوتيك اللي تبعوا لا مود، اللي يبغوا يكونوا توجور على باج. باغيه نقول لكم بلي لا مود تاع طويل، لي روب لونغ اون فورم وعراض من تحت، هذه هي لا مود. الحوانت كامل، انا نهضر لكم حوانت دو مارك، مش نهضر لكم على حوانت السوق. نو بيريشكا، زارا، بولنبرغ، لي مارك، توت لي مارك. طويل، لي روب طوال اون فورم، لي بونطالون اللي راهم لي جين ولا قماش ولا قمرايه اللي جات با ديليفون. راه لا مود، راه فاصون عنده عامين هو ملي رجعت لا مود تاع با ديليفون. بصح السنه جي روماركي بزاف راهي بقوه، باسكو كي دخل في الاول كي رجعوا لا مود تاع با ديليفون صافي 2 ans غير لي جين، يافي كو لي جين. بصح دوكا انا كي كنت برا، كي درت لي بوتيك اليوم باسكو راه سولد. دايوغ سنة نوري لكم واحد شريطو. تشوفوا هاوي، شوفوا انا نطلع. شوفوا هذا شريتو. راكم تشوفوا شحال لاباط تاعو عريضه. استنى تشوفي، ها ندير لكم هكا باش تشوفوا بيان، تبان لكم بيان. هذا شريتو هكا طويل، باسكو طويل بزاف. انا طويله بزاف، وهذا طويل ديجا. شريتو باش نلبسو بلي طالون، هذا باش نلبسو بالطالون. فهمتوا؟ كي تكون هكا ريستورون ولا عرضه هكا، ولا نلبسو avec دي طالون. 20 €. $19.99 20 €. بصح انا حنزيد نشري دي با ديليفون، بصح ماشي عرض كامل هكا تاع كل يوم نلبسهم، باسكو نلبس بزاف لي زاديداس، اونفا لي زاديداس، لي كونفيرس، لي فانس هكا. هذا هو الستيل تاعي. وفي الشتا نبغي لي غوداس، نبغي لي بوتس هذوك الهابطين. المهم باش نقدر نلبسهم مع تاع كل يوم. هذا ماهوش تاع كل يوم. واش تاديك لا مود جبنا بيرجعوا لي زاني لا مود تاع لي زاني 80، لا فان 80. باسكو لي زاني لا فان 80 جو بونس كان هادو لي روب لونغ لارج با ديليفون تاع لا فان تاع لي زاني 80 ديبي 90. دونك فوالا، بغيت برك نقول اللي تبعوا لا مود. فوالا هذه. كاين ثانيك النوار بزاف، راه دوك العام اللي فات باغ كانوا بزاف لي كولور فيف،
l'orange, le vert, non. Snatch le blanc, le beige, le noir, c'est-à-dire des couleurs ماشي sont le blanc, le beige, ça les couleurs ordinaires, normales, تاع دايما ماشي دوك les couleurs الباهيين non. J'ai remarqué ça كان العام اللي فات par exemple كان بزاف الورد ou les couleurs c'est une jupe ou un pantalon fait بزاف les couleurs السنانه uni voilà هذا le mot اللي تبحث عليه راه الuni بصح des couleurs sombre, des couleurs le blanc, le beige, marron clair, moutarde clair, ما كاش داك الاورانج والاصفر والاخضر نو. فوالا مشاو ثاني شدي يا ربي. فاصون حنرجع نهار السبت اليوم ضرب دوره خفيفه برك باسكو كان عندي واحد الصوالح نريكوبيريهم باسكو في ما بطيتش دخلت هكا جوست ضربت دوره في زاغا وبرشكا بالخفره وخرجت باسكو جيتي بريسي. فوالا دونك هذا هو لا فيديو بغيت نديرها جوست باش نقول لكم. و سيل فو بلي اللي تشوف باسكو جي روماركي بلي كاين بزاف لي فيو في لي فيديو تاعي كاين بصح ني دي لايك ني ابونيو سيل فو بلي هكا باش دائما يوصلكم جديد. ميم نتوما تبغوا ان رونسينيمون تبغوا حاجه ولا تخلوا لي دي كومونتير ولا تكونتاكتوني في البريفي ولا كون فو فولي باش انا ثاني نقدر نعاونكم. مي ابونيفو سي فو بلي اللي تحت لا فيديو ابونيفو ديروا جيم مش عارفه انايا j'aimerais bien quoi parce que j'ai remarqué يدخلوا يشوفوا لي فيديو نسيب لي فيو مي ني ابونمون ني لي لايك ني ريان ابار لي زابوني اللي عندي خلينا دوك باينين اللي عندي دوك غير نحط فيديو يكونوا معايا بصح نهضر على دوطخ بيرسون باسكو لي فيو جوني كثر من لي زابوني اللي عندي مي جو تروف با ما كاش نقول بالك ابوناو نو سي فو بلي ابونيفو يوصلكم دائما الجديد معايا ان شاء الله. اي اون فا باسي ان تري تري بون مومون انصومبل. مام انا باش نفتح شويه باسكو كيما قلت لكم في لي فيديو تاعي اللي مقبل نحس روحي نهضر وحدي سي با باغي كي يكونوا عندك دي زابوني تو تو سيت كونفيونس تهضري تفتحي دي سوجي تسقسوني نجاوبكم نسقسيكم تجاوبوني عندي مع من نهضر مي هكا جي لامبرسيون كو جو بار توت سول avec tous mes respects les abonnés les amis bien sûr non je voulais pas dire ça mais je veux dire je veux plus هكا باش تسقسوني ولا كوافور ما تنساوش جو سوي اون كوافوز ما تنساوش تبغوا تسقسوا لا كوافور لا لي برودوي تاع الشعر لي برودوي تاع ديجا البارح كنت درت حواجبي عند ليستيتيسيان وسقسيتها على الا كاين عفسه بور لي سيرن باسكو انا عندي بروبليم تاع لي سيرن حنا de façon c'est dans la famille كاع عندنا لي سيرن ما جو سي با بوركوا سي هيريديتير. قلت لها اسكو يا سوليسيون بور لي سيرن قالت لي ايه مي نسيت ما جبتش صديق سي كوا اون بوماد ان تريتمون سي كوا لا بروشين فوا ان شاء الله كي تعطيني سي كوا اكزاكتومون نخليه لكم نشريه ونوري لكم ايتو. و بور لو ماكياج ثاني اللي يبغي ينحي لي سيرم بالماكياج ثاني يا دي ميثود باسكو هذه ليستيتيسيان هي بروفيسور هي ديجا تقري ليستيتيسيان ثاني ورات لي كيفاش كومون سو ماكيي باش تغطوا لي سيرم شديرو تحت الفون دو تان لازم يكون ليكيد وبعد يكون لا بودر وقبل ما ديرو كامل تبداو لازم ديروا الزيت تاع النوا دو كوكو من تحت سي توت ان ترافاي سي بور سا نقول لكم ابونيو يوصلكم توجور جديد ان شاء الله. هذه هي بور لي شوفو سيرتو لي شوفو كاين بزاف اللي يديروا لي ماش سورتو في الصيف يتكثروا بزاف من لي ماش على جال العروسات على جال الخرجات على جال العرضات على جال بزاف صوالح وشعرهم ينحرقوا. جي روماركي بلي لا بلوبار يقصوه يديروه كوب غارسون دونك ثاني كي نعطيكم دي كونساي مام تروحوا لون كوافوز ديرلكم دي ماش نعطيكم لي كونساي ونوريكم العفسات اللي لازم نتوما راكم عند في صالون دو كوافور باسكو انا صرات لي
انا صارت لي في الجزائر، شعري انحرق. صديق تبداو نتوما كي تروحوا سالون كوافير ديروا لي ماش ولا ديروا كاليفورنياس ولا ديروا دي غوفلي برك ولا ديروا بالياج اللي هي تبداو نتوما تعسوا رواحكم، نتوما تعرفوا لي زيتاب تاع برودوي شحال يقعد في شعركم. ما تشوفوا لا كوافير غفلت عليكم عيطوا لها قولوا لها تال تعرف باللي نتوما محلبينكم على بالكم كومون سا سباس، فهمتوا؟ ديرلكم حساب، تبداش تخدم معاكم عشوائي، او كونترير صدير ابونيفو نفيدكم ونستفاد منكم. داكوغ، هذه هي، ما نطولش عليكم ديجا صافا. نروح ندير حشايه. جو فوز امبراس. بوتيتر من بعد في الليل نعاود ندير معاكم فيديو. انا كنت باغيه الساعه ندير فيديو في سونتر كوميرسيال وين كنت، سي ان غران سونتر كوميرسيال، بغيت ندير معاكم. انا لو كان طلعوا لي بزاف لي زابوني نبدا ندير ميم دي لايف برا، تشوفوا بعينكم، تشوفوا بعينكم الحوايج، تشوفوا بعينكم لا مود، تشوفوا كل هذا الشيء تشوفوا بعينيكم. مي بون لا بروشين فوا ان شاء الله ندير لي فيديو تاع الحوايج هادو اللي قلت لكم عليهم بلوس دوطخ مود، تشوفوا ميم لي شوسور السيكان شايله المود تاعهم بلوس دو كولور. و فوالا ونحط لكم لا فيديو نتوما. tout ce que je vous demande c'est de vous abonner, c'est tout. Allez, je vous embrasse. وتهلاو في روحكم. pour les garçons ماشي غير نهضروا غير مع البنات اللبسايتو. pour les garçons انا جو تري فان تاع فوت، انا مهبوله فوتبول. نتبع ريال مدريد، اللي تبعوا ريال مدريد ابونيفو سي فو بلي، ما نهضروا شويه في الفوت. بيان سور ليكيب ناسيونال تاع الجزائر هذيك بلا هضره. نتبع ثاني كاع يلعبوا لي جوار تاعنا، بون كاع لي جوار نو كالكوزان سي، الاول فيهم محرز بيان سور نتبعو. الجزائر ما عنديش ليكيب هكا نتبعها 100%، مي كي تكون كومبيتي باغ اكزومبل دير عندها كومبيتيسيون مع هذيك كاس العرب ولا بيان سور يكونوا دي كلوب تاع بلادي، بيان سور جو لي سوبورت سا توجور. دونك لي جون سي فو بلي ابونيفو، نهضروا شويه في السبور، نعطيكم دي رونسينيومون ميم هنايا من قلب الحدث من اسبانيا، سوا تتبعوا برشلونه سوا تتبعوا ريال مدريد، نعطيكم دي رونسينيومون نيوز صحاح. Voilà, donc on peut parler de ça, on peut parler de l'immigration, l'hybride pour l'immigration, l'hybride, par exemple, comment que ça se passe pour les papiers, n'importe quel domaine. Tout ce que je vous demande, c'est de vous abonner. Inch'Allah, nous allons ouvrir Facebook. بصح راني نستنى ان شاء الله حتى مي سبتمبر، كاك نص تاع سبتمبر، باسكو دوكا مانيش فارغه شويه، ولا رونتري سكولير يقرب لوليدي باش نلها معاه، غير يدخل يغبرون قرايتو ان شاء الله. نفتح فيسبوك. فوالا دونك راني نورمالمون قلت كلش، نورمالمون وي. ابونيفو سي فو بلاي، تستفادوا بزاف، et je suis certaine نستفاد منكم تانيك. فوالا غرو بيزو، تهلاو في رواحكم، تهلاو في البلاد، و à très bientôt ان شاء الله. Voilà. تلفت لي الهضره. Voilà, c'est tout. Abonnez-vous, نعاود abonnez-vous s'il vous plaît. هكا باش نبقاو دايما على تواصل. علي تشاو تشاو تشاو، صحة عشاكم، غدوة ان شاء الله جمعة مباركة، و très bientôt.